يا ترى لو المدير طلب مني تقرير بإجمالي المبيعات وإجمالي الأرباح لل5 سنين اللي فاتوا، البيانات اللي هشتغل عليها هي المصدر الرئيسي للبيانات ولا مجرد نسخة من البيانات الأصلية؟ عشان نفهم الموضوع ده محتاجين نعرف مصادر البيانات زي ال OLTP وال OLAP. الفيديو ده تكملة للفيديو اللي فات. النهاردة هنتكلم على ال OLAP بالتفصيل ونعرف إيه فايدته وإيه لازمته وبنعمل بيه. لو كنت مهتم بمجال البيزنس اناليتكس بطريقة تخليك تحترف طريقة التفكير كبروفيشنال بيزنس اناليست، فالكورس ده حرفيا ليك. ما تنساش تعمل سبسكرايب، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير علشان يوصل للناس اللي مهتمة بنفس الموضوع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو اللي فات كان الجزء الأول من مصادر البيانات. الفيديو اللي فات اتكلمنا عن ال OLTP، وقلنا إن ال OLTP هو نظام بيعتمد على تسجيل العمليات اليومية وبيتميز ببعض الحاجات. ونظام ال OLTP مش هقدر استخدمه في العمليات التحليلية المتعارف عليها أو لإنشاء التقارير والداشبوردز. اللي أقدر استخدمه في الكلام ده هو ال OLAP. البيانات لها مصدرين رئيسيين OLTP وال OLAP. اتكلمنا بالتفصيل عن ال OLTP وكل مزاياه وخصائصه، والنهارده هنتكلم على ال OLAP. بس خلينا نعرف بسرعة كده الاتنين ككونسبت. ال OLTP system ده Transactional System، وده عبارة عن قواعد بيانات مصممة مخصوص علشان العمليات، لتخزين العمليات، ولها أمثلة كتيرة جدا زي ال ERP وال CRM. ومن خصائصها إن هي normalized، يعني متقسمة على جداول كتيرة عشان توفر السرعة والدقة للتعامل مع الترانزاكشنز الدورية. أما الأولاب سيستم وهو موضوع النهاردة، ده سيستم أو نظام تحليلي. ده عبارة عن data warehouse المعمولة مخصوص علشان إنشاء التقارير. من مميزاتها إن هي denormalized، يعني مش متقسمة على جداول كتيرة، فبالتالي عندها عدد جداول أقل من الجداول الموجودة في ال OLTP systems. OLAP اختصار لأونلاين أناليتيكال بروسيسنج، العمليات التحليلية. ودي مهمة جدا ومفيدة جدا في حالة البيزنس ريبورتنج، استخراج التقارير، في حالة الداتا أناليسيز، في حالة إنشاء داشبوردز. كمان مفيدة جدا في صنع القرارات التنفيذية. هدفها الرئيسي إن هي تقرأ البيانات وتحلل البيانات، وده مختلف عن الهدف الرئيسي لل OLTP اللي اتكلمنا عليه المرة اللي فاتت، وده كان هدفه التعامل مع الترانزاكشن بسرعة جدا، أو التعامل مع عدد كبير جدا من العمليات بسرعة جدا وبدقة كبيرة. منين الأولى بتجيب البيانات بتاعتها؟ في الحقيقة الأولى بتعمل قوي من الأوبريشنال سيستم ال OLTP، وبتحطها في داتابيز مركزية خاصة، أو الوظيفة بتاعتها تحليلية مناسبة لإجراء عمليات التحليلات البيانية. فبالتالي احنا لما بنجمع البيانات عشان نبدأ نشتغل ادوات الداتا اناليسيز المختلفة، احنا بناخد كوبي من البيانات الموجودة على الوير هاوس، ودي بتبقى عبارة عن نسخة من البيانات الموجودة على ال OLTP، على أنظمة البيانات الترانزاكشنال. الموضوع بيتم ازاي؟ احنا عارفين ان الداتا متخزنة او موجودة على حاجة اسمها ال OLTP، وده السيستم اللي اتكلمنا عليه المرة اللي فاتت. وده نوعه transactional operations، او بيقوم بالعمليات، عمليات الترانزاكشن المختلفة. وده بيكون مكان ما بيلمسهوش اي ادوات الاناليسيز، لان كل دوره ان هو يسهل ويسرع الترانزاكشنز او التعامل مع الترانزاكشنز المختلفة. زي ما قلنا المرة اللي فاتت، مثال بنسحب فلوس من اي مكنه ATM، فالسيستم بيعمل ايه؟ بيبدا يسحب الفلوس، يعد الفلوس ويطلعها في نفس الثانيه، بيبدا يخصم من رصيدك، وفي نفس الثانيه بيسجل الاي تي ام برقمها بالكود بتاعها اللي تم عليه السحب، وفي نفس اللحظه بيبعت لك رساله ان تم خصم كذا من رصيدك من المكنه الفلانيه في عمليه سحب بكل تفاصيلها. وفي نفس اللحظه دي في الاف المواطنين في نفس البنك بيعملوا نفس العملية وبيتم معاهم نفس الترانزاكشن. فبالتالي ال OLTP ده دوره ان هو يوفر للناس دي كلها، كل الترانزاكشنز دي اللي بتكون بالالاف يمكن كمان بالملايين، يوفر لهم تعامل سلس وسهل سريع جدا وفي منتهى الدقة، علشان ما ينفعش يحصل اي خطأ في اي خطوة من الخطوات دي. وبالتالي السيستم ده زي ما اتفقنا المره اللي فاتت بعيد عن الاناليسز. الاناليسز مش بيطوله بشكل مباشر، ده مش جاهز لعمل عمليات تحليل. ليه؟ لاني ما اقدرش اسحب البيانات من عليه وهو شغال على تسجيل الترانزاكشنز علشان نعمل عليها تقارير.
لازم يكون في مراحل تانية عشان البيانات تبقى جاهزة لإنشاء التقارير. طيب إيه هي بقى المراحل التانية؟ لإنشاء التقارير وعمل الداتا أناليسيز وتوجيه البيانات لبرامج الداتا أناليسيز المختلفة، لازم تتسحب نسخة من البيانات اللي موجودة على ال OLTP كنسخة، ولكن البيانات الأصلية موجودة على ال OLTP عن طريق حاجة اسمها ETL أو Extract and Transform، استخلاص البيانات وتحويلها. ودي بتقوم بعمل نسخة من البيانات من نظام ال OLTP عشان تجهزها للخطوات اللي بعد كده. Extract and Transform دي سمعناها قبل كده في الباور كويري، لو تفتكروا احنا بيبقى عندنا بيانات بنعمل لها Extract and Transform، ناخد منها نسخة على الباور كويري نخليها عندنا عشان نقدر نشتغل عليها عمليات الاناليسيز المختلفة. طب بعد Extract and Transform كده بقت تعمل لها كوبي وبقت جاهزة عندي، بتتنقل أو بيتعمل لها اكستراكشن وتترفع على الداتا وير هاوس. والداتا وير هاوس أو مخزن البيانات هو نظام أولاب، ودي خاصة بالأناليسيس، هيكون عليها نسخة البيانات اللي هيتعمل عليها الأناليسيس بعد كده. فبالتالي هنا عندي نسخة بعمل عليها الأناليسيس ملهاش دعوة بالنسخة اللي بيتم عليها الترانزاكشن، عشان ما يحصلش تداخل في العمليات أو يحصل خطأ أثناء عمل أي ترانزاكشن تعمل مشاكل كبيرة. في الخطوة دي بيكون الداتا اتعمل لها ترانسفورم ولود، والمصطلح ده برضو سمعناه قبل كده في الباور كويري كمثال بسيط. بعد ما يتعمل لها ترانسفورم ولود بتبقى جاهزة خلاص ان يشتغل عليها البيزنس انتليجنس ابلكيشنز المختلفة، ايا كان الابلكيشن اللي هستخدمه في التحليل، سواء بقى كان تابلو، سواء كان باور بي اي، سواء كان اكسل، ايا كان البرنامج اللي هشتغل عليه بيكون برنامج خاص بالتحليلات، وان هو يستقبل البيانات اللي اتعمل لها ترانسفورم ولود عشان يبدأ يشتغل عليها الشغل بتاعه وهو إنشاء التقارير. يعني الخطوة اللي بعد كده إن البيزنس انتليجنس ابلكيشنز هتبدأ تقرا البيانات دي وتستنى منك الأوامر عشان بعد كده تبدأ تنشئ التقارير المختلفة، تقدر تنشئ الفيجواليزيشنز المختلفة، وكمان تقدر تبني داشبورد. وبالتالي بيكون ده جاهز في الآخر لاستخراج انسايتس وصنع قرار تنفيذي سليم. يعني معنى كده إن كل الكلام ده حصل على نسخة. عملية التحليل لما بيطلب مني تقرير سنوي أو تقرير أسبوعي أو أيا كان، مش بيتم عمله على مركز البيانات الرئيسي. مركز البيانات الرئيسي ده متساب ومحمي للترانزاكشن ولشكل معين، ولكن بيتم عمله على البيانات الموجودة في الداتا وير هاوس، واللي هي اتعمل لها كوبي من البيانات الرئيسية عشان تبقى جاهزة للتحليل. يبقى إذا البيانات اللي بنشتغل عليها ده مجرد كوبي من البيانات. طيب ليه بنستخدم الأولاب؟ لأن هو نظام بيتميز في إنشاء تقارير سريعة، هو عنده سرعة في إنشاء التقارير، وكمان ليه أداء أفضل لأن هو مش بيشتغل في نفس التوقيت اللي الترانزاكشن بيشتغل فيه. يعني مش أثناء إدخال البيانات بيتم عمل تقرير، لا دي متاخد نسخة من البيانات اللي موجودة وبيتم عمل تقرير عليها، فبالتالي بيكون أدائها أفضل في إنشاء التقارير والداشبوردز وكل ده. كمان مش هيخلي أي تأثير سلبي يحصل على البيانات أو على العمليات الخاصة بالأعمال اليومية، لان زي ما اتفقنا العمليات الخاصه بالاعمال اليوميه او الاعمال الدوريه دي موجوده في الاو ال تي بي، وده الاناليسيس مش بيلمسها خالص. ايه صفات الاو لاب سيستم؟ ان هي مصممه ومعمول لها اوبتمايزيشن عشان تشتغل للاناليسيس، بتقدر تتعامل مع ملايين من السجلات بكفاءه عاليه جدا، ممتازه جدا لعمل داشبوردز، لان بكل بساطه مفيش حاجه هتعطلها. خلاص انا عندي نسخه من البيانات، مفيش حد بيحط بيانات على النسخه دي في نفس التوقيت ونفس اللحظه. وكمان بتدعم التحليلات التاريخيه الهيستوريكال اناليسيز، ولان الاولاب دي مصممه اصلا عشان تسهل عمليه صنع القرار، لان هي زي ما قلنا بتدينا ريبورتات قويه بنقدر نبني عليها ريبورتات من غير اي اخطاء، بدقه كويسه، بسرعه، بتقدر تهندل ملايين السجلات. كمان تقدر تطلع لي داشبوردز بكفاءه عاليه، فبالتالي ده هيساعدني ان انا اخد انسايتس، والانسايتس دي هتقدر تساعدني ان انا اصنع قرار سليم. طبعا ده الى جانب الحاجات اللي كنا بنقولها في كل الفيديوهات اللي فاتت للديتا ثينكينج وكمان المايند سيت. من خصائصها برضو ان هي دي نورماليزد او الدي نورماليزيشن،
عكس النورماليزيشن اللي اتكلمنا عليها في الفيديو اللي فات عن ال OLTP. normalization يعني بقسم الجداول لعدد كبير جدا من الجداول علشان ما يبقاش فيه تكرار للبيانات. بدل ما اسجل بيانات العميل في كل مره بيعمل فيها عمليه، لا، انا بسحب بس رقم العميل وبيانات العميل الاساسيه متسجله في جدول منفصل، وهكذا لكل حاجه. فدي اسمها نورماليزيشن. طب ايه هي الدي نورماليزيشن؟ عكسها. بدل ما اقسم بيانات على عدد جداول كتيره، انا محتاجه ان انا اجمع البيانات دي عشان اقدر اطلع ريبورتات من مكان واحد يسهل العمليه. فبالتالي الدي نورماليزيشن هي إنشاء عدد أقل من الجداول أو تجميع البيانات في عدد أقل من الجداول بتتميز بكبر حجم الجداول دي. وطبعا تاخدوا بالكم من حاجة، إن النقطة دي متوقف عليها برضو البرامج اللي احنا بنشتغل عليها. يا ترى بنشتغل على برنامج ضعيف زي الإكسل، فبالتالي الأفضل إن أنا أقلل تكرار البيانات، ويا ترى بشتغل على بيانات كتيرة جدا، ولا بعمل ايه بالظبط، ولا بشتغل على برامج اللي بتشتغل على الوير هاوس الضخمة اللي مش بيهمها قوي موضوع تقسيم الجداول. يبقى الدي نورماليزيشن معناها وجود عدد جداول قليل وحجم الجداول بيكون أضخم. واحيانا بيكون الموضوع ان انا بعتمد على سنجل فاكت تيبل. عندي فاكت تيبل، جدول فاكت، ده بيكون كبير جدا وبيكون فيه كل الانفورميشن او كل المعلومات اللي احتاجها لتصميم التقرير. طبعا عمليه الفاكت تيبل والدايمنشن تيبل دي قلناها برضو في الكورس بتاع الداتا اناليسيز لما كنا شغالين على البروجكت بتاع الاتش ار اتريشن، وعملنا فاكت تيبل ودايمنشن تيبل، واتفقنا الفاكت تيبل ده الجدول الاساسي اللي فيه معظم البيانات، والدايمنشن دي بتبقى ليها علاقه مباشره بالفاكت تيبل. وطبعا معنى كده ان التقرير هيجيب بياناته من مكان واحد، مش محتاج ان هو يتنقل على اماكن كتير. عشان نلخص اللي قلناه في الفيديو ده والفيديو اللي قبله في الجزئين مع بعض، دي مقارنة بسيطة بين ال OLTP وال OLAP. ال OLTP دي بتدعم العمليات اليومية الدورية اللي بتحصل باستمرار وبتكون عددها كبير جدا ومحتاجين فيها سرعة عالية مع منتهى الدقة. اما الاولاب ده بيسبورت او بيدعم البيزنس اناليسيز او الديتا اناليتكس. الاولاب بيعمل معالجه للترانزاكشن، اما الاولاب بيانلايز او بيحلل الهيستوريكال داتا. الداتا اوريدي موجوده خلاص، اتحطت واتسيفت بقت هيستوريكال. الاو تي بي بيتميز بان عنده عدد كبير من الجداول معمول لها نورماليزيشن متقسمه عشان امنع التكرار وعشان اوفر السرعه والدقه. بدل ما اكرر بيانات كتيره جدا، دي هتاثر لي على دقه وسرعه النظام. اما الاولاب بيعتمد على عدد اقل من الجداول بتكون دي نورماليزد، مش متقسمه زي في حاله الاو ال تي بي. الاو ال تي بي دي بيبقى فيها عمليات insert أو إدخال وتعديل على البيانات كتيرة جدا ومتكررة ومستمرة. أما الأولى بيعتمد في معظم عملياته على read only أو على الاستعلامات اللي بتقرأ البيانات. البيانات موجودة هي، فهو بيستدعي البيانات الموجودة مش بيعدل في البيانات، وده شفناه في الداتا أناليسيز. احنا بنستدعي من البيانات الموجودة، التقارير بتستدعي من البيانات الموجودة، مش بنروح نضيف على البيانات أو نعدل في البيانات. ال OLTP بيتميز بسرعته في التعامل مع العمليات أو الترانزاكشن، أما ال OLAP بيتميز بسرعته في إنشاء التقارير. ال OLTP بيستخدمه الستاف بتاع الأوبريشنز أو بتاع العمليات، أما ال OLAP بيستخدمه الاناليست والمانجرز، المديرين والمحللين هم اللي بيشتغلوا على ال OLAP. فبالتالي انا عندي نظامين منفصلين تماما، كل واحد ليه هدف معين ومصمم ان هو يخدم الهدف ده بكل دقة. وبس كده احنا خلصنا النهارده في الجزئين. كده اتعرفنا على مصدر البيانات اللي بتجيلنا في التحليل، وعرفنا ان هي مش هي البيانات الاصليه، ولكن هي نسخه من البيانات الاصليه، لان البيانات الاصليه موجوده على نظام منفصل عن النظام اللي بيتم عليه عمل تحليل البيانات. عمل تحليل البيانات بيتم على نظام ريد اونلي، يعتبر ريد اونلي، اما النظام التاني بيكون جاهز للإيديت والابديت والانسيرت والحاجات الكتيره التانيه، ترانزاكشنز بصفه عامه. اتمنى يكون الموضوع مفهوم. مهم قوي يكون عندنا خلفيه عن الاساسيات دي، عشان واحنا بنشتغل لما نسمع المصطلحات دي نبقى فاهمين كل واحد بيدل على ايه.